قصص ما قبل النوم للأطفال أسمر مثل السكر. من هو ذلك الطفل حنطي البشرة أي يميل إلى السمرة الذي يريد أن يغير لون بشرته؟ ومن الذي سيستغله؟ تابعوا معنا. كان يوسف يتحدث في الهاتف عندما قال له حاتم: عندي وصفة خطيرة جدا ستجعلك أبيض. قال له: ولكن أنت أسمر مثلي. قال حاتم بثقة: أنا لا أريد أن أغير لون بشرتي، أنت من تشكو لي دائما أنك أسمر. قال يوسف: وماذا يمكن أن أفعل؟ قال حاتم: استحم كثيرا. فورا بدأ يوسف يتغير. كانت أمه تطلب منه دائما أن يستحم ولكنه يتهرب. هذه المرة بدأ يستحم وحده. في الساعة 10 صباحا اقترب من أمه: أمي، أريد أن أستحم. قالت الأم: مرحى مرحى، هذا شيء جميل، تفضل إلى الحمام. أم يوسف. وفي الساعة 11 جاء لأمه: أمي، أريد أن أستحم. قالت له: ولكنك قبل ساعة فعلت ذلك. قال لها: لقد لعبت رياضة يا أمي ولا بد أنني تعرفت. قالت له الأم: مرحى مرحى، استحم، لكن لا تضع الشامبو على رأسك، لأن تكرار الاستحمام بالشامبو يوميا يؤثر على الشعر. حرك رأسه موافقا وقال: حاضر يا أمي. بعد ساعة جاءها وقال: أريد أن أستحم يا أمي. قالت له: الموضوع غير طبيعي، لقد كنت أحضر لك الهدايا وأطلب منك بإلحاح أن تستحم وبالكاد توافق، فماذا حصل معك اليوم؟ قال يوسف: لقد أدركت أهمية الاستحمام يا أمي. قالت الأم: لكن الاستحمام يكون مرة واحدة في اليوم. مع إلحاح يوسف وافقت أمه على أن يستحم مرة أخرى، وتكرر الأمر في الأيام التالية، لكن لون بشرته لم يتغير. نظر في المرآة ولمس بشرته وقال: اللون نفسه لم يتغير شيء. كان عليه الاتصال بصديقه حاتم. قال حاتم بثقة وكأنه طبيب بارع: أقول لك شيئا يا صديقي، نحن في عالم الطب يمكن أن نغير الوصفة إذا لم تنفع مع شخص ما. قال يوسف في استغراب: وهل أنت طبيب؟ أنت في الصف الرابع. قال حاتم: آسف، أنا أنسى ذلك، أنا فعلا ما زلت في الصف الرابع ولكنني أهتم بالطب. سأعطيك وصفة أخرى وأرجو أن تسير عليها ثم تتصل بي لتحدثني عن التغيرات التي حصلت معك. اشرب الحليب كثيرا. لكن يوسف لا يحب الحليب، فماذا يفعل؟ بدأ يشرب الحليب. ذهب إلى أمه: أمي، أريد شرب الحليب. قالت الأم بفرح: مرحى مرحى، دائما أطلب منك ذلك. قال يوسف: لقد اكتشفت فوائد الحليب وأريد أن أشربه. لن أكون مبالغا إذا قلت أنه شرب 4 أكواب حليب في يوم واحد. واستغربت الأم ولم تصل إلى السر، وكانت تقول في نفسها: لابد أن أكتشف سر هذا الولد. اليوم هو غير طبيعي، ولماذا اليوم منذ أسبوع يتصرف تصرفات غريبة؟ حتى أن أخته لين قالت له: أنا سعيدة جدا أنك أصبحت تستحم كثيرا وتشرب الحليب، لكن لابد أن هناك سرا وراءك. قال يوسف: لأنك بيضاء البشرة. قالت لين: ماذا؟ لم يفتح يوسف فمه ليعلق على سؤال لين. مرت الأيام، لم يتغير لون بشرته. اتصل بصديقه حاتم. قال حاتم بثقة وكأنه طبيب أمراض باطنية: لا بد أن أغير وصفتك، أنت تعرف أن أجسام الناس تختلف، والدواء الذي ينفع هنا قد لا ينفع هناك. قال يوسف في استغراب: ولكنني لا آخذ دواء، أنا استحممت وشربت الحليب. ضرب حاتم جبينه بيده وقال: أنا سأقول لك، الشمس هي السبب. قال يوسف: الشمس؟ هل أضربها؟ قال حاتم: وماذا سيفيد الضرب؟ لا تجعلها ترى وجهك أبدا، أريد من الشمس أن تنساك. قال يوسف: حاضر. بقي يوسف في البيت، لم يعد يخرج ليلعب الكرة في الملعب، بل كان يفعل ذلك في كراج السيارة. قالت له أمه باستغراب: يجب أن تذهب إلى الملعب مع أصدقائك، كرة القدم لا تكون جميلة إلا إذا كانت مع الآخرين. قال يوسف: أنا أتدرب وحدي يا أمي، لأن هناك مفاجأة ستحصل. قالت الأم: أتمنى ذلك، أريدك أن تتطور في كرة القدم
حتى تصبح لاعبا محترفا. قال يوسف: سأصبح كذلك عندما يتغير لون بشرتي. لكن لم يتغير لون بشرته. تحدث مع حاتم وقال له: أريد وصفة أخرى. قال حاتم: اتركني 5 أيام أفكر لك بوصفة طبية جديدة. أغلق الهاتف. سمعته أمه قالت له: ما الذي تقوله يا يوسف؟ عن أي وصفة تتحدث؟ إذا كنت مريضا سنذهب إلى الطبيب، هذا هو الحل. حاصرته أمه. لم يجد يوسف مهربا إلا أن يعترف، وقال لها كل شيء. قالت له أمه: لون البشرة يا حبيبي لا يحدد الجمال، هناك معايير أخرى، شكل الوجه وأشياء مختلفة، وليس شرطا أن تكون جميلا مثل الآخرين. كل إنسان لديه جمال مختلف. أختك لين بيضاء البشرة وجميلة، لكن أنت أسمر البشرة وجميل. جارنا أحمد أسود البشرة وجميل. الجميع ينظر إليه ويقول: انظروا إلى هذه الابتسامة الساحرة. ليس شرطا أن تكون ألوان بشرتنا متشابهة، هكذا خلقنا الله مختلفون. لذلك يجب أن ترضى فيما أنت فيه. ثم ألم تسمع ماذا قالت لنا الجارة غنوة عندما رأت؟ قالت لك: يا أسمر يا جميل، والأسمر دائما يكون مثل السكر، والسكر حلو. قال يوسف: نعم. وأتذكر عندما ذهبت إلى الروضة قالت لي معلمتي ميساء: أنت من أجمل الأولاد الذين رأيتهم. قالت له: إذن لماذا تتبع كلام الآخرين دون أن تفكر؟ شغل عقلك. الله سبحانه وتعالى خلقنا بلون بشرة لا تتغير أبدا. الاستحمام جيد، الاستحمام ينظف ولا يغير لون البشرة. شرب الحليب مفيد ولكنه لا يغير لون البشرة. البقاء بعيدا عن الشمس قد يضر. يجب أن تتعرض للشمس لفترة قصيرة كل يوم حتى تستفيد بشرتك من ذلك. يبدو أن يوسف اقتنع، خاصة أن أمه همست له بسر وقالت: هل تعلم أن الأغاني كلها تغني لسمر البشرة؟ قالت لين وقد سمعت ذلك رغم أنه كان همسا: أنا أعترض، أنا بيضاء البشرة وأريد أغاني عن بيض البشرة. قالت الأم: للأسف المغنون لا يغنون لبيض البشرة. ضحك يوسف وغمز لأخته وقال: يجب أن ترضي بلون بشرتك. خلقك الله بيضاء البشرة وهذا جميل، وأنا خلقني الله أسمر البشرة وهذا جميل، وأحمد أسود البشرة وهذا أيضا جميل. وقالت لين أيضا: معلمتنا غنوة حمراء البشرة تميل إلى الشقار وهي جميلة جدا. قال يوسف: إذن اختلافنا جمال. بقي يوسف مع ذلك يستحم يوميا مرة واحدة على الأقل ويشرب الحليب، رغم أنه لم يكن يهدف من ذلك إلى تغيير لون بشرته، بل إلى أن يصبح نظيفا وتبقى صحته ممتازة. يوسف جميل وأنت جميل، كلنا جميلون. الأهم أن نتصرف بطريقة جميلة وأن نحرك عقلنا ولا نجعل الآخرين يستغلوننا. هل تريد أن تعرف ماذا قال يوسف لحاتم عندما أخبره أن لديه وصفة جديدة؟ قال له: لقد توصلت إلى وصفة رائعة، الوصفة التي تقول: حرك عقلك وارضى بما أنت فيه. إذا كنت تريد أن تغير واقعك غيره للأفضل ولا تنتبه للون بشرتك. هل لاحظتم يا أصدقائي أنني في بعض الأحيان كنت أقول يوسف؟ لأن يوسف في اللغة العربية الفصحى تقرأ هكذا: يوسف، وأيضا يونس، ويمكن أن نقولها يوسف أو يونس. المهم، أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بهذه القصة. إذا كنت صغيرا جدا ركز معنا، هذه القصة تنفع لك. مع مرور الوقت ستتعلم كيف تسمع باللغة العربية الفصحى وتستفيد. كانت هذه القصة أسمر مثل السكر من تأليف محمود أبو فروة الرجبي. نتمنى أن تشاركوا في قناتنا وأن تحثوا الآخرين على المشاركة حتى يستفيد الجميع.